بسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا نعمل تنمية مهنية، تدريب لينا على الأفكار دي ونحاول نطبقها. مش نطبقها يبقى برضه كمعلومة ليك أنت. الطرح عندهم كده، الطرح عندنا 9 ناقص 7 يا أولاد بتساوي 2. لا، هم عندهم كده. طيب العقل البشري يقول بتاعنا احنا مش بتاعهم هم، نضرب دولي ونضرب دولي وبعدين نطرحهم. العقل يقول كده. ما تقوليش كالكوليتر، ما عندهمش، هم صنعوها ميد ان جابان لكن مش بيستعملوها. تعالى ما نفكر كده زي ما هم بيفكروا. ال 174 بتزيد عن 173 بواحد، وال 184 بتزيد عن 183 بواحد. يعني نقدر نعمل ال 174 دي عبارة عن 173 زائد 1، ونسيب ال 183 زي ما هي، ونسيب ال 183 زي ما هي اهو. طيب ال 173 هنسيبها زي ما هي ونعمل نفس الحركة دي، عبارة عن 183 زائد 1. بعدين هنيجي نضرب دي هنا ودي في الواحد، يعني تكون 173 ضرب 183 زائد 183 في 1 ب 183 ناقص. هنعمل نفس الحركة دي تنضرب هنا، يبقى 173 مضروبة في 183، بس الموجب مع السالب يديني سالب 173. ما تشيل دي مع دي هيبقى لك 183 ناقص 173 يبقى يديني 10. خلصت. طيب نشيل دي ونشوف اللي بعدين. Which is bigger، يعني مين الأكبر؟ Which is bigger، مين الأكبر؟ يعني بنحط أكبر أو أصغر. طبعا احنا عندنا ال9 يا اولاد وهنا ال6، مين الاكبر؟ يقول لك دي. لا ده الاشكال عندهم والله. طيب برضه العقل البشري يقول اضرب واضرب واعمل مقارنه. ايه ده كده؟ لا مش عندهم. نضرب ايه في ايه ويطلع لي ايه؟ ايه يا عم انت؟ طيب لو انت تركزت زي ما انا ركزت، الرقم ده 69، ده 68، يعني ده بيزيد عن ده بمقدار 1، والرقم ده اهو 86، والرقم ده 85، وده بيزيد عن ده بمقدار 1. يعني ان فرضت ان 68 دي ايه مثلا، ده بيزيد عليها بمقدار 1، يبقى نعملها ايه زائد 1. وال 86 ودي 85، فانفرضت ان دي بي يبقى دي برضه بي زائد 1. طب ما طالما نضربهم كده، الاي مع البي يديني اي بي زائد البي. طيب وهنا الاي مع البي يديني اي بي زائد الاي. ما تشيل دي مع دي. نيجي بقى نقارن. الاي هنا كانت الاي كانت الاصغر عشان دي كانت اي زائد 1، والبي هنا كانت ايه؟ كانت الاصغر لان دي كانت بي زائد 1. يبقى معنى كده ان هنا، لان هنا الايه هتبقى اصغر من البي، يبقى هنا الرمز بتاعي هيبقى جريتر ذان، يبقى اكبر منه. اما اللي فوق ديت معلش يعني نديها لاولادنا اللي هم في ثانيه ابتدائي، نعلمهم ازاي يقدر يقول ان المربع اللي فوق ده الفرع ده والفرع ده ب 22، بس المربع ده مشترك مع المربع ده والمربع دي مشترك مع المربع ده. يعني ايه؟ يعني الفرعين دول ب 13 والفرعين دول ب 15. لو انت فكرت هتجيبها وبسهله وبسيطه، ونعلم الولاد ازاي يعرف يفكر. هتقول لي مثلا ال 13 دي عباره عن 10 زائد 3 ودي 10 زائد 5، يعني نحط هنا 10. طب لو حطينا 10 هنا يتبقى 3، ولو حطينا 10 هنا يتبقى 5، بس 3 و5 مش 22. فهسيب لك المساله دي تتصرف فيها، واشوفها في التعليقات. اشوفكم في فيديو اخر.